السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وإن شاء الله يعطيكم الصحة والعافية إن شاء الله. اليوم متابعيني، اليوم عندي أنا المنبر. هذا المنبر هاي لبست، هذا لبست تبعه، شوفوا هذا لبست تبعه، هذا المنبر بعماته. شوفوا هاي لبسته، وهسه راح أسوي لكم الحليب. أفوضه الحليب ماي، هذا الماي وهذا المنبر وهذا الحليب وهذا الأول. هسه راح أسوي لكم شنو الفائدة مالته. الفائدة مالته الكبات، كل شيء. هذا البمبر هسه أخليه، هذا فائدة. وهذا الحليب أخليه وياه، والحليب هذا، وهذا الماء. بعد هذا ماي، هذا الماي. بس أخليه على الطباخ. هذا شوفوا على النار. تابعيني. هسه كملت أنا هذا الحليب بالبمبر. هسه هذا البمبر الفايدة اللي سوفان عنده برقبته واللي عنده كباته. هذا الحليب والبمبر، هذا كله زين للسوفان الكبات، وسووها وجلبوها، خلوا تطوى زائل كلش. يسلمكم العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. العشاء هسه هذا حطيت عليه شكر، أما أخذت الشكر ياه. هسه العشاء ما دعش أحد، دعش طعم مال البمبر. وحار ما ينشرب لما حار. ويسلمكم العافية. معاكم الشيف أبو ضياء على قناة تيك توك يوتيوب الفن.